السلام الخوت، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وكلشي مزيان. كنت معايا في فيديو جديد هنا في مدينة مراكش، واحد الجولة خفيفة انا بالدراجه الهوائية كتشوفوا معايا هذا الصباح هذا. ما تنسوش تبارطاجيو هذا الفيديو، ديروا اشتراك في القناة وخلوا لي like في الفيديو هذا باش تزيد يطلع في يوتيوب، وخلي الراي ديالكم في التعليق. كتشوف معايا الجولة هذه كيفاش دايرة هذا الصباح، شوفوني داير. الصراحة الجو بارد هذا الصباح كتشوفوا معايا. باش نعطيكم شي حاجة جديدة هنايا في مدينة مراكش، بارطاجيو الفيديو، بارطاجيو هاد القناة حتى هي. الجولة اللي واعرة هاد الصباح في مراكش، مدينة البهجة. كتشوف معايا الشارع خاوي هاد الصباح، قليل بنادم هنايا. ونخليكم حتى الفيديو جديد هنايا في مدينة مراكش، شي مدينة هنا في المغرب. وما تنساوش تعملوا like لهذا الفيديو.